السلام عليكم، azul fellawen، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم toujours تجيكم بجديد. هذا الخطرة خمت عليكم مع اقتراب موعد شهر رمضان. هذا الخطرة اللي جبنا لكم les tables cuisine، حاجة ما شاء الله في le hêtre. واش راح نقول لكم قبل ما نبدا هذا الفيديو؟ بارك الله فيهم اللي راهم toujours يتبعوا فينا ويكومونتيو لنا، كل كبيرة وكل صغيرة رانا نتبعوا فيها. بارك الله فيكم اللي راهم يديرونا في ال j'aime، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا toujours. من محلات اثاث ثقة هي اللي راح تكون رائدة بكم انتم. نبداكم ب les tables cuisine هادو، نبداكم بالطابله les quatre chaises اللي عنده الذيق كما يقول لك حاجة nouveau couple اللي ما عندوش العائلة كبيره. نبداكم بالعائلة الصغيره، خليهم يفرحوا. الطابله هذه اللي مخدومة كامل ب le hêtre، حاجة ما شاء الله الداخل la finition ولا اللوح حاجة لي fort. les chaises تاعها راك تشوفوا كيف مخدوم، الكرسي تاعها bien fini، la couleur تاعها جاية شغل رايحة في الجوزه. هذه الطابله اللي دارت 4 ملايين و800، ونزيدو نساعدوكم، راكم toujours معنا في محلات اثاث ثقه. نولي الطابله familiale، طابله familiale اللي فيها bon هذه طابله باش بين قوسين اللي فيها هنايا متر و10 على 70، 110 على 70، حاجة تاع ذيق شابه، la finition شابه ما شاء الله. نروحوا table cuisine familiale. كي نقولوا familiale حاب يقول حاجة large، حاجة كبيره، six chaises اللي مخدومة la couleur تاعها في ال beige clair، وهذه la couleur très très demandée من العائلة الكبيره، parce que نعرفوا باللي يخدموا les éléments في la couleur هذه، يحبوا يماريو les couleurs. هذه اللي مخدومة toujours كما قلنا لكم ب le hêtre، la finition ما شاء الله، حاجة solide solide. تحب التشماخ، تحب l'humidité، تحب واش تحب، رانا هنا معاكم في محلات الثقه. les chaises تاعها، الكرسي ديالها لي bien fini، شو la finition من تحت خويا، la finition حاجة ما شاء الله bien fini، ثقيل، كرسي في الثقيل. هذه طابله اللي فيها في الطول تاعها فيها من هنايا فيها 85، والطول تاعها فيها متر و50، متر و50، اللي دارت 6 ملايين و800، toujours بالمساعده راكم في محلات اثاث ثقه. نروحوا الطابله كيما هي familiale بصح في la couleur un autre couleur، toujours تشبه للجوزه. شو la finition، شو la couleur، شو حاجة لك. كاين اللي عنده في الديار تلقى عندهم هكذا faïence ويحب يماريها، حاجة ما شاء الله. الطابله هذه اللي فيها ست كراسة عائلية، عائلية 100%، يجوك الضياف، يجوك la famille تفرح بها، حاجة solide. الطابله هذه toujours 6 مليون 800، طول تاعها متر و50 على 85، حاجة ما شاء الله. la finition كرسي ديالها toujours في الثقيل، هاي la finition. انا toujours نحب نوري les clients تاعنا la finition اللي من محلات اثاث الثقه. عندنا طابله واحدة اخرى mais هاد الخطرة خدمناها style capitonné. نبداكم les chaises تاعها، هاوليك الكرسي ديالها فيه capitonnage ف le hêtre، toujours حب يقول الخشب الزان 100%. هاي لك la finition حاجة ما شاء الله. الطابله هذه اللي دارت 5 ملايين و800، شوف la finition تاعها différence على هذيك الباش الاخرى. هذه الخطرة درنا لها كيما يقولك des motifs فوق الطابله، عطت لها نظره وبهاتها في النظرة. الطابله اللي دارت 5 ملايين و800، طول تاعها متر و 15، هذه شوية كبيرة، متر و 15 على العرض تاعها 80 سنتيم، فيها اربع كراسة كما قلت لكم 5 ملايين و800. نولي وحده تاع nouveau couple، حاجة شابه. عندنا deux modèles، دوكا هنا نوريكم les deux modèles، السومه تاعهم يتخالفوا. عندنا هديه اللي كانت مقبل دير 48 حتى 52، دوكا راهي ب 4 ملايين ونص، ونزيدو نساعدوكم toujours capitonné. شوف la capitonnage تاعها كيفاش داير، la couleur تبدل 3 D، تشوفها ب couleur ومن تشوفها ب couleur. فيها ربعه les chaises، الطول تاعها دوك نعطيكم الطول تاعها toujours اللي فيها متر و15 على 75، السعر تاعها كما قلت لكم 4 ملايين و500. ونزيدوا نساعدوكم في محلات اثاث الثقه. la table هذه les quatre chaises كيما اللي شفتوها في ال capitonné، بصح هاد الخطرة بلا capitonnage. كاين اللي ما يحبش capitonnage على جالت باش على كيما يقول لك ما تشدش فيه المرقه، malgré tout حنا capitonnage عندنا في ال anti-tache. حاجة ما شاء الله bien finie، quatre chaises فيها متر و10 على 75، حاجة شابه ما شاء الله. la finition السعر تاعها راه ب 5 ملايين و800 بالمساعده. في الاخير واش نقول لكم خاوتي، بارك الله فيكم، نشكركم على المتابعة، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. واش راح نقول لكم، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا، خلي la famille، خلي يفرحوا من هذا المنبر. صحة رمضانكم، سلام.